السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على القناة. فيديو ديال اليوم ان شاء الله هو عبارة عن وصفة المكرون اللي هي سهلة وبسيطة واي واحد يقدر يديرها. بزاف اللي كنعرفوهم كيتخوفوا من هاد الحلوة هادي، ودابا درت واحد الوصفة سهلة ومبسطة وكما قلت لكم اي واحد يقدر يصايبهم. اذا هالنهار غادي نشوفوا لي ماكارون بالحامض، لان الحامض كيكون في كل البيوت وما غاديش انهم يكلفهم شي حاجه كثيره. اذا غادي نخليكم تكتشفوا الوصفه مع المقادير والمراحل. اذا هنا بطبيعه الحال غادي نحتاجوا الكميه ديال اللوز غبره والسكر كلاصي. عندي هنا 100 غرام د اللوز غبره و100 غرام د السكر كلاصي اللي غادي نغربلهم. من بعد عندي هنايا 100 غرام د السكر، زوج ابيض البيض، سكر فاني او لا الفاني بودره ولا اللي يكون عندكم، وملون اصفر ملون غذائي اللي خاص بالحلويات باش كيجينا المكرون اصفر. الا كان عندكم، الا ما كانش عندكم ماشي مشكل، تكتفيو غير بهاد المكونات هادو. اذا هنا بطبيعه الحال كما قلت لكم خص ضروري يتغربل هاد اللوز غبره وسكر كلاصي. انا طحنتهم بزوج مره واحده، يعني اللوز كانت عندي غبره وسكر كلاصي، ولكن عاود طحنتهم مره اخرى بجوج بيهم، ودابا كنغربلوهم باش كيجينا هذاك الخليط ملس، ما كيجيناش خاشن يصدق لنا لي ماكارون. اذا هنايا كنغربلو، ومن طبيعه الحال هذاك اللي بقى يعني كنحتفظوا به حتى كنزينوا به شي حلوه اولا نديروه في شي حاجه، ماشي مشكل، ما غاديش يضيع. كما كتشوفوا كيكون بحال هكا غليظ، ما خصناش حنايا داك الغليظ ما خصناش به، خصنا تكون داك الشيء رقيق، يعني ديك الغبره تكون رقيقه ملسه. صافي هنا كما شفتوا يعني مابقاش كيطيح ليه هذيك الغبره. غادي نخليه هنا نحتفظ به كما قلت لكم، وغادي نحتفظ بديك الغبره د اللوز اللي عندي وسكر كلاصي على جنب، وغادي ندوزو باش نشوفوا المرحله المواليه. اذا هنا كناخذ واحد الاناء اللي يكون ناشف ما يكونش فيه الماء، غادي نديرو فيه داك ابيض البيض. عندي زوج ديال ابيض البيض اولا 100 غرام، مع قبصه الملحه بطبيعه الحال باش كيطلع لنا هذاك ابيض البيض يعني ساهل. كندربو هنايا يعني على نقدر نقول سرعه رقم واحد، يعني ما غاديش ندربوه بزاف، وغير غادي نشوفوه بدا كيتجمع صافي. وغادي نزيدو عليه المكونات الاخرى، وغادي نبدا. انا اول حاجه غادي نبدا بها وهو الملون. يعني كان عندكم غبره او لا يكون عندكم جال ولا من الاحسن ديروه في الاول باش ما يعذبكمش من بعد. يعني الا درتوه من بعد من يكون البيض يعني طلع ورجع ثلج غادي يعذبكم باش يدخل اللون في سميتو. هذا يعني سهل، كديروا الكميه اللي غادي يرجع لكم داك اللون اصفر، نتوما عينكم ميزانكم. بالنسبه للفانيلا، كان عندكم سكر فاني كتزيدوه مع في هذه المرحله هذه. الا كان عندكم بحال هكا بحالي انايا سائل، بالاحسن ما تزيدوه حتى كيطلع هذاك البيض بحال الثلج باش يعني باش يطلع لنا ساهل ما يعذبناش. اذا هنا غادي نبقى كندرب في هذا الخليط كما شفتوا اللون كي ولا صفر. وعلى فكره هذا الملون يعني غذائي خاص بالحلويات، ماشي مضر للصحه، يعني خاص بالحلويات كنديروه، ماشي مشكل انه مره نستعملوا بحال هاد الملونات. هنا من بعد عندنا الكميه ديال السكر. عندي هنا 100 غرام د السكر، غادي نزيدها على 3 دفعات على 3 المرات. غادي نبقى نخلط ونزيد، وانا كندرب دائما السرعه واحد، ما نزيدش في السرعه ديال الضراب. وكما قلت لكم الا كان سكر فاني عندكم، بغيتو ديروا سكر فاني ديروه، ما بغيتوش يعني ماشي ضروري، يعني غير النكهه شويه باش كيحيد هذيك السفوليه ديال البيض وصافي، يعني ماشي ضروري لي ماكارون. اذا هنا كما شفتوا كما قلت لكم غندير على 3 المرات. هنا كما قلت لكم 100 غرام د السكر، 100 غرام د اللوز غبره، د اللوز غبره، و100 غرام ديال سكر كلاصي. هنا زدت في السرعه لانه صافي درت كملت السكر كما شفتوا تجمع رجع يعني مجموع. كديروا بحال هكا ما كيهودش، يعني صافي راه رجع بحال الثلج.
هنا كناخدو السكر فاني اولا داك الفاني اللي عندي انايا ليكيد، غندير معلقه صغيره، وغادي ناخد ديك الكميه الخليط ديال اللوز وسكر كلاصي، غادي نزيدهم على الخليط ديال البيض، وكنبقاو كنخلطو كما شفتوا من الاسفل للاعلى، يعني من التحت للفوق كنخلطو غير بشويه باش البيض ديال البيض ما يطيحش لينا ويبقى شاد هكا، كيبقى عاد واقف. صافي كنبقاو نخلطو حتى كنحسوا بانه صافي تخلط لينا كلشي، ما بقاتناش ديك الغبره ديال اللوز غبره والسكر كلاصي. انا كنتاكد. صافي كناخد واحد الجيب حلواني بحال هذا لابوشادوي، ولا الا ما عندكمش تقدروا تستعملوا بلاستيك غذائي نقي، وغادي نحتاج لواحد جوج مقبطات. هنايا الا ما عندكمش تقدروا تستعملوا مقبط ديال الكسوه، ماشي مشكل غير باش ما كتهودناش هذيك الحشوه لتحت وتعذبنا. نبقاو كنعمروا هنايا. صافي كنعمروا في لابوشادوي كما قلت لكم. يكون عندكم البلاستيك الغذائي، الا ما كانش عندكم بوشادوي او هذا الجيب الحلواني، يكون عندكم بلاستيك نقي، ما يكونش فيه يعني الماء ولا شي حاجه، مهم يكون نقي ويكون يعني صحيح. صافي كتكملوا الكميه كامله كتعمروها في ديك الجيب الحلواني بحال هكا غير بشويه بشويه، وكتكملوا اللي عندكم. عفوا. وهنايا كنشدو عاوتاني بواحد المقبط من الفوق باش ما كيتزلعش ليا الوقيته اللي غادي ندوز يعني نوجد الصينيه. وهذا غادي نخلي هذا على جنب، وغادي نجيب الصينيه غادي نوريكم. هنا تناخد عندنا هاد الطابي هذا اللي سبيسيال ديال لي ماكارون، تقدروا الا كان عندكم، الا ما كانش عندكم عادي صينيه ورق غذائي وديروا دوائر، اما ترسموهم الحجم اللي بغيتو. انا درتهم على قد هادو باش يجيوني نفس القياس. نتوما اولا الا كنتم متاكدين من راسكم تقدروا ديروهم بلا ما ترسموا. انا غادي نوري لكم الطريقه في الاخير. هنا غادي نبدا نعمر بعدا هادوك البلايص اللي عندي في الطابي، كنبقى غاديه بحال هكا بشويه بشويه حتى كنعمر الكميه كامله اللي عندي. انا عندي هاد الكميه اللي درت معكم تقريبا كتجيني واحد 30 حبه ديال لي ماكارون. دائما عندي هاد الطابي فيه 24، وكنزيد في صينيه اخرى. انا هنا من بعد ما كملت ضروري ما تضربوا الصينيه مزيان مع الارض ولا مع البوطاجي. انا الليل ما بغيتش ندير الصداع على الليل هذا، نتوما تضربوها مزيان من بعد. هنا بالنسبه للصينيه كنشدوها كنجيبوا شويه من داك الخليط اللي بقى لنا وكنديروا في الصينيه، وكناخذوا الورق الغذائي غير باش يلصق بحال هكا. كنحطوه كما شفتوا. انا عندي هنايا الدوائر اللي رسمتهم ودرتهم قد سميتو بحال هكا. غادي نعمرهم، كنرسمت 4 ولا 3، والاخرين غادي نديرهم كما غادي تشوفوا. انا هذه ما رسمتش، يعني درتها هكاك. انت كتكملوا كتبقاو بحال هكا كتكملوا الكميه كامله اللي عندكم. عفوا سمحوا لي. صافي كنمشيو بحال هكا كما قلت لكم كنكملوا، ومن بعد غادي نضربوها حتى هي بحال الاخرى. غادي نحيد هاد الزياده ديال الورق باش ما يتحرقش ليا في الفران، وغادي نحتفظوا بهم على جنب لمده ديال بين نص ساعه حتى لساعه حتى كينشفوا. يعني ملي كنحطوا صبعنا ما كتطلعش معنا العجينه، كتكون ناشفه. هنا كنخليوها على جنب وكندوزو باش نصايبوا الكريمه اللي هي سهله. نحتاج 150 غرام ديال السكر سنيده، 3 د البيضات، 100 غرام ديال الزبده مذوبه وتكون شويه بارده. عندي هنا معلقه صغيره عامره ديال النشا اللي تقدروا تعوضوها بمعلقه ديال الدقيق، وزوج حامضات اللي غادي نعصرهم. كما تقدروا تستعملوا القشره ديال الحامض تحكوها في هذا الخليط هذا. انا غادي نكتفي غير بالعصير. اذا هنا اول حاجه كندير دوك 3 د البيضات في الطنجره ولا في كاسرونه، السكر، وغادي نخلطهم مزيان
تقريبا واحد 30 حتى 40 ثانيه. كنخلطهم حتى كينسجم الكل مع بعضياته. كنزيدوا الزبده اللي مذوبه وكنحركوا دائما. صافي هنا انا غادي نخليها على جنب وغادي ندوز للحامض. انا هاد الطريقه كنديرها يعني بغيت نوريها لكم باش كيعطيني الحامض العصير بزاف. كندير هاد الطريقه هادي. كتضربوه مع البوطاجي يعني هكا شويه باش يعطيكم العصير ديالو. صافي كتقطعوه على زوج وكتعصروه. انا مبغيتش نعصرو من قبل باش نوري لكم هاد المرحله يمكن تفيدكم. صافي وكتعصروه عادي. كديروا الصفايه ولا تعصروه يعني في عصاره بوحدو وباش تحيدوا غداك العظومه ما يطيحوش لينا في الخليط. صافي ملي كنكمل نزيد ديك المعلقه ديال النشا كما قلت لكم. معلقه صغيره عامره تكون بومبي ولا معلقه كبيره ممسوحه. يعني انا درت هنايا كما شفتوا معلقه صغيره عامره ديال النشا اللي تقدروا تعوضوها بمعلقه ديال الدقيق. صافي كنحرك هنا باش داك النشا ما يتكورش. ومن بعد غادي نديروها فوق البوطه. انا هنا النار كتكون متوسطه. يعني ديروها متوسطه في الاول غير تبدا كتعقد وتنقصوا عليها النار. ومنين تبدا يعني ديك الدقيقه الاولى هي غتاخذ واحد 4 حتى 5 دقائق. ديك الدقيقه الاولى ماشي مشكل يعني تقدروا تجمعوا فيها حداكم وهذا. ولكن من بعد ما تفرقوش عليها يعني تبقاو دائما كتحركوا. ما تفرقوش على ديك الطنجره نهائيا والا غادي تحرق لكم داكشي وغادي يلصق ويعني ما كاينلاش. يعني كنضيعوا المقادير وكنضيعوا الوقت لا هما نبقاو وحدها. كما كتشوفوا هي ما لصقاتش. هي بدات دابا كتعقد. دابا غادي نقص البوطه ونبقى مع التحريك حتى كتعقد مزيان. كناخذ الاناء اللي غادي نحطها فيها زلافه ولا تبصيل ولا فاش غادي ديروها تكون شويه غارقه. ومن الاحسن تستعملوا طنجره ولا كاسرونه ديال اينوكس ولا بحال هاد الطنجره هادي. ما ديروش الالومنيوم حيت غادي تطلق لكم مع الحامض. غادي يطلق لكم ديك اللون كحل وغتجيكم الكريمه قبيحه. من الاحسن ديروها في اينوكس. هذا نصيحه نتوما كتشوفوا. هنا غادي نغطيها مباشره بلاستيك غذائي وغادي نحتفظ بها على جنب. هنا البلاستيك الغذائي ضروري ما يقيس هذيك الكريمه. يعني خصها تقيس الكريمه باش ما تكونش ديك الطبقه اللي الفوق اللي كتكون شويه قاصحه. صافي اما كديروا في الثلاجه تحتفظوا به ولا الا كان الحال بارد كتخليوه على جنب بحال ما هكا. صافي دابا غادي ندوزو نوري لكم المرحله. هنا كما شفتوا انا شعلت الفران درتو على 140 درجه. هنا لي ماكارون راهم ناشفين غادي ندخلهم يطيبوا لمده ديال 18 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. كما كتشوفوا هما طابت لي الصينيه الاولى. غادي نخليهم حتى يبردوا مزيان. ضروري تخليوهم يبردوا ما تهزوهمش وهما سخانين. كنقولها وكنعاودها خليوهم يبردوا على خاطرهم انهم الا هزيتوهم غادي يتفرتوا لكم. ما غاديش يكونوا قاصحين. يعني من الاحسن خليهم حتى يبردوا. كما كتشوفوا لي ماكارون ها هما كيفاش جاتني لا كوك ديال الماكارون. جات بحال هكا ناجحه يعني 100%. ما نقولكمش عليها جات غزاله. صافي هنايا كنبدا كندير الكريمه. كما شفتوا الكريمه انا درتها هنايا في جيب حلواني في لابوشادو. نتوما تقدروا ديروها في بلاستيك غذائي وتعمروا لي ماكارون ديالكم بحال هذا الشكل هذا. صافي حتى كتكملوا الكميه اللي عندكم. نتوما على حساب شحال بغيتوا. انا درت في الاول غير شويه ولكن نتوما على حسابكم شحال بغيتوا د الكريمه واش بزاف ولا شويه. ولكن من الاحسن هذه هي بحال هكا كتجي زوينه كما كتشوفوا بحال هكا. وكنحتفظوا بهم على جنب. انا كنكمل الكميه اللي عندي. نفس الشيء بالنسبه للصينيه الاخرى ها هي حتى هي غادي ندير لها نفس الشيء يعني طيب تبرد وغادي نلاصقهم. كما كتشوفوا هنايا لي ماكارون ديالي ها هما وجدوا جاو فعلا غزالين. منظر ومذاق ما نقولكمش عليهم صراحه يستاهلوا التجربه وناجحين 100%. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم.
ما تنساوش ديروا لايك في اسفل الفيديو، والى كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش الاشتراك، وكنتسنى دائما تشجيعاتكم. تهلاو في ريوسكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.